شوف شريكي، كي تروح تخطب ادي باباك ويماك وخوك واختك، وهي تاني لازم تستقبلك كيف كيف، يماها باباها اختها وخوها، هذا ما كان. انتو هما الصح، ما كان تجيب عمومك وخوالك وخالاتك، هذو ما كان تحضرهم، هذو ما حضرهم تكون حاجة officielle. جا واش معناتها هذه؟ جا انتم كي تجوا وترايو تقول لك عمتك ولا خالتك او انا ما عجبونيش. انت لا ما عجبوكش نجيبهم لك لدارك ولا يا اخي راح نتزوج بها انا؟ انت واش دخلك؟ انت تجي ديري الواجب برك، ديري الواجب تاعك وروحي، الله يسهل عليك. وكاين اللي تقول لك انا ما عجبونيش parce que حابة تديك لوليدها، وكاين اللي تقول لك انا ما عجبنيش حابة تديك لبنتها. انت ترجعهم لك كاع ماشي ملاح، وليت تشوفهم كاع ماشي، تلقى خاطب 50 وحده حتى تكره، وانت يا ثاني تولي تروح ترقي رافده بدون ترقي، وهي غير هي ما كاين والو. واحدة من الفاميليا حابة تديك لوليدها، راهي اللي جات تسمطه لك. ما لا تعلموا، روحوا غير انتوما برك، انتوما الصح. غدوه يمكن صار لك مشكل تروح لعمها يقول لك انا خاطيني، تجي انت لعمه يقول لك انا خاطيني خويا انا. ما لا انتوما الصح، تعرفوا بيناتكم وتفاهموا بيناتكم وشوفوا انتم لا توالموا بعضاكم، parce que غدوه انتوما المسؤولين المدنيين. غدوه اخوك يولي خال، وغدوه اخوك انت يولي عم، انتم هما الصح. ما كان تحضر لي كاع الفاميليا هذه الفاميليا عرضها غير تكون حاجة officielle، اروح تعشى ولا تفطر ولا je sais pas انايا واش دير. وما عندهمش ال droit هذه، غير في الجزائر يجي لازم الفاميليا كاع لازم ترضى على المراة هذيك ولا ما كاش، ولازم الفاميليا تاع المراة لازم يرضى على الراجل ولا ما كاش. هذه وين صرات هذه؟ هذه صارت غير عندنا حنايا برك. انا نشوف فيها انا غير عندنا، على بها قاعد les gens تاعنا بايرين وغير من الحسد والبغض والدنيا. ما لا قضوا حوائجكم في السر والكتمان، تعلموا هذه الحاجة.